السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله وسؤال هندسة. أوجد قياس الزاوية X. معنا هنا في مثلث ABC. هذا المثلث في داخله هنا AE عمودي على BC، وبالتالي هنا في اتكون لي مثلث آخر، مثلث قائم الزاوية AEC، موجود فيه زاوية في الأعلى 40 درجة، وعندك هنا من C هنا في قطعة مستقيمة، وفي من هنا قطعة ال A في نقطة دي، وبالتالي ال B دي متصلة، فأصبح في مثلث آخر كما نرى. وفي هنا زاويتين، زاوية 10 وزاوية 10 درجات، يعني الزاويتين دول متساويتين تماما. وهنا في زاوية X. المطلوب إيجاد قياس هذه الزاوية X. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة، بجانب قائمة أخرى لشروحات الهندسة اسمها أساسيات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في حقيقة الأمر هذه المسألة لها طريقتين للحل. أنا النهاردة هشتغل بطريقة حساب المثلثات، يعني هذه للمرحلة الثانوية. في طريقة أخرى لكن هذه الطريقة هنعرضها في فيديو آخر، هي طريقة طويلة جدا، لكن أنا هبتدي إن أنا أشتغل بحساب المثلثات للتنويه لأنها تخص المرحلة الثانوية. نبدأ الفكرة والطريقة. لو جينا ان احنا نركز على هذا المثلث هنجد ان هذا المثلث ايضا هنا مثلث قائم، لان القائمة بتكون على كلا الجانبين، فبالتالي هنا دي موجودة 90 والزاويتين دول معلومين من البداية 20، يعني اذا الزاوية اللي في الاعلى دي بتكون 70 درجة كما نرى امامنا. هنبتدي نروح للمثلث القائم الاخر، هنجد ان هنا الزاوية دي 40 والزاوية دي هنا 90 قائمة، فبالتالي هنا 130، يعني إذا زاوية سي كاملة اللي فيها جزء إكس المطلوب يبقى كلها سي كاملة بتكون 50 درجة كما نرى أمامنا. ففي الحالة دي لما نركز على المثلث اللي أنا مظلله باللون الأخضر في البداية هنا، يبقى التان 20، العشرين اللي هي العشرة والعشرة دي مجموعهم 20، تان 20 بتساوي هنا A المقابل، الضلع المقابل أهو على البي المجاور. وبالتالي مع المثلث اللي باللون الأخضر اللي في الأسفل هنا هيكون التان العشرة بتساوي الدي اي على البي اي. وهنا لما اروح للمثلث اللي مظلله باللون الأخضر ونبتدي إن احنا ناخد التان 50 اللي هي السي كاملة بتساوي الاي اي على السي اي. وبالتالي المثلث الأزرق الأخضر اللي في الأسفل اللي هو فيه زاوية إكس، يبقى التان إكس هتساوي التان إكس هنا هتساوي الدي إيه على السي إيه. فأصبح معانا المعطيات اللي موجودة معانا إن التان 10 دي إيه على البي إيه، والتان إكس دي إيه على السي إيه، وهنا التان 20 الإيه اي على البي اي، والتان 50 اي على السي اي. يعني ممكن تكتب بالصورة التالية ان التان 10 على التان 20 بتساوي البي اي على هنا البي الدي اي على البي اي، وبتساوي هنا ال اي على البي اي. من هنا طبعا هنختصر كما نرى أمامنا البي اي على البي اي، الاتنين دول مع بعض، يعني إذا التان 10 على التان 20 هيكون دي اي على هنا موجود معايا الدي اي على الاي اي. نجد نفس الشيء هنختصر هنا السي اي على السي اي، يبقى إذا التان اكس على التان 50 دي اي على الاي اي كما نرى أمامنا. هتلاحظ طبعا ان هنا شوف الناتج هنا دي بتساوي كام وهنا دي بتساوي كام كما نرى امامنا. يعني في الحالة دي ان احنا ممكن نكتب التان 10 اهي على التان 20 بتساوي دي اي
على ال AE يعني بتساوي على طول التان إكس على التان 50. فهنا أنا عايز التان إيه؟ التان إكس، لأن دي زاوية إكس هي المطلوبة، فابتديت بالتان إكس. يبقى التان إكس بتساوي إيه؟ تان 50 نضربها في تان 10، اللي هنا دي هنا نضربها في تان إيه؟ 10، بتكون موجودة في البسط. على المقام موجود معايا مين؟ التان 20. التان إيه؟ 20 كما نرى أمامنا. طبعا الكلام ده كله بالآلة الحاسبة هنوجده هنا 0.577 وإلى في أعداد سبعات كتير، يعني بتساوي 1 على الجذر التربيعي للثلاثة. يبقى أنا عايز قيمة الإكس فقط، عايز قيمة الإكس بس. هنا يبقى بتساوي هنا زاوية كام بتاعتنا؟ زاوية 30 درجة، وهذا هو المطلوب إيجاده. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.